السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شكل سداسي جديد سهل وبسيط لعمل مفرش للسرير أو بطانية للبيبي، أو كمان ممكن نكون منه مفرش للسفرة أو بلوزة أو كارديجان أو كوشنز، أي حاجة احنا حابين نكونها من شكل سداسي. وحدتنا النهاردة سهلة وبسيطة وجميلة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي كمان تنول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحدتنا النهاردة بنشتغل فيها ب5 ألوان زي ما احنا شايفين، 1 2 3 4 5. أول لون هشتغل معاكم باللون الأصفر، وهنا عندي خيط صوف متوسط سمك. كل الخيوط اللي قدامنا هي صحيح مختلفة الأنواع، لكن كلها من سمك واحد مع حجم إبرة واحد اللي هو 3.5 ملم. هبتدي في البداية أكون دائرة سحرية، وداخل الدائرة السحرية هنبتدي نكون 6 عمود، يعني عمود بلفة. بعد كل عمود باخد سلسلتين وبعد كده بنقفلهم بمنزلقة. بسيب مسافة بسيطة من الخيط ونبتدي نكون الدائرة السحرية. على 2 من الأصابع هبتدي ألف الخيط وارجع للخلف ويجي تاني للأمام. الخيط مش جنب بعضه بشكل متقاطع، بيكون عكس بعضه بشكل حرف الإكس، وارجع تاني للخلف. هلف في ايدي الناحية التانية، تكون عندي هنا حلقتين. هنزل تحت الحلقة الأولى وبكون فوق الحلقة التانية اسحبها من تحت الأولى. هلف في ايدي وواحدة واحدة خرج الخيوط من على ايديا، واتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. خيط البداية انا مش بشتغل بيه، لكن بحافظ عليه عشان اقفل بيه الدائرة السحرية في النهاية. اما الخيط المتصل بالشلة او البقرة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. عمرك ما هتعرفي تشتغلي داخل الدائرة السحرية قبل ما تقفليها. طيب نقفلها ازاي يا رندا؟ بيكون عندنا على الابرة حلقة، بسحب الخيط وبخرج منهم بغرزة سلسلة. طيب انا هشتغل بغرزة العمود بلف. السلسلة دي قفلت بيها وهرتفع عليها كمان سلسلة، وهعتبر ان السلسلتين لا شيء، يعني مش موجودين معايا من العدد اساسا. هما بس مجرد سنادة بتوصلني الارتفاع مقارب للغرزة اللي اشتغلها، وهي غرزة العمود بلفة. ودايما الارتفاع المقارب للغرزة بيكون اقل من ارتفاع الغرزة بسلسلة واحدة. هلف الخيط على الابرة، واحنا عارفين طبعا ان غرزة العمود بلفة بيكون ارتفاعها 3 سلاسل. بيكون عندك على الابرة حلقة، لفيت لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، معنى انك تلف الخيط على الابرة مرة. هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات. بسحب الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2، بسحب الخيط واخرج منهم. سلسلتين مسافة 1 2. خيط الدائرة السحرية طبعا واسعة معاكي شوية، مش عارفة تشتغلي، شد خيط البداية ضيقيها زي ما انت عاوزة. بنشتغل العمود رقم 2، سلسلتين مسافة 1 2، وبكرر دوت لغاية ما بيكون معايا 6 عمود بلفة. ما بين كل عمود وعمود باخد سلسلتين مسافة. في نهاية السطر بقى معايا 1 2 3 4 5 6. خلاص كده خلصنا ال6 عمود. وبعد كل عمود وعمود سلسلتين. اسحبي خيط البداية، اقفلي مركز او سنتر الدائرة. في نهاية الشغل بالإبرة التنظيف بنبتدي نلضم الخيوط دي وبنخيطها خلف الشغل، نخفيها خالص. اول عمود اشتغلته بتجاهل السلسلتين تماما، بروح لحرف الفي، ضلعين الفرونت لوب والباك لوب الامامي الخلفي. هسحب الخيط واخرج من تحتهم من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلق. طيب نبتدي بقى نغير اللون الجديد اللي هو اللون الاورنج البرتقالي. وطبعا ترتيبة الالوان اللي انتوا حابينها تشتغلوا بيها زي ما انتوا عاوزين. نبتدي نسحب الخيط بالشكل ده. هسيب الخيط الاصفر، وزي ما قلنا مع بعض بسيب منه 10-15 سنتي، وبإبرة التنظيف ببتدي اقصه والضمه فيها واخيط داخل الشغل من الخلف. همشي بمنزلقة لغاية السلسلتين، لاني بتجاهل الاعمدة تماما في السطر ده، وبشتغل بس على السلسلتين في كل السطر عندي. فوق كل فراغ في سلسلتين بشتغل 3 عمود بلفة واحدة، سلسلتين ارتفاع وبنتجاهلهم مش بنحسبهم من العدد. وابتدي اشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3. فوق العمود هاخد سلسلة او سلسلتين، فوق السلسلتين بنتجاهل بقى العمود ونروح فوق سلسلتين 3 عمود. 1 2 3. تعالوا نخلوها سلسلة واحدة بس يا بنات، نخليها سلسلة واحدة بس، ونروح نشتغل 3. مش عايزة الفراغ يكون واسع اوي، لكن لو حابة الفراغ اوسع هتشتغلي سلسلتين، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة 3 عمود، سلسلة، لغاية ما اخلص السطر كله بنفس الطريقة. السطر الجديد بنبتدي بقى نقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها.
همشي بمنزلقة على العمود اللي جاي رقم 2، كمان منزلقة للعمود رقم 3. فوق العمود رقم 3 هبتدي اغير اللون التالت وهو اللون الاخضر. ترتيبة الالوان هي المقصود منها تكوين زهرة، تمام يا بنات، لكن انتوا ممكن ترتبوها زي ما انتوا عاوزين. بسحب بقى الخيط زي ما احنا شفنا بقى في العقدة البداية، وبسحب الخيط بالشكل ده. الخيط اللي بخفيه هو الخيط القصير، اما الخيط الطويل بسيبه زي ما قلنا وبنضفه في نهاية الشغل. بمشي بمنزلقة لغاية السلسلة وهبتدي ارتفع 1 2 سلسلة داخل الفراغ ده. هبتدي اشتغل مرتين 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة في نفس الفراغ كده. 1، هاتي بقى الخيط ده كده معانا، ترجعي تلفيه تاني. 2 3 سلسلتين 1 2 وكمان ورا في نفس الفراغ 3 عمود. 1 2 و3. فوق ال3 عمود هاخد سلسلة واحدة بس مسافة، هلف الخيط واروح للفراغ اللي فيه سلسلة 3 عمود سلسلتين 3 عمود كده. 1 2 3 2 سلسلة 1 2 او 3 سلسلة بنات. لو حابين الزاوية اكبر شوية فراغها هنعمل 3 سلسلة. 1 2 3. طيب سلسلة فوق ال3 عمود وبروح اكرر فوق كل فراغ بشتغل 3 عمود سلسلتين 3 عمود بلفة، وبعد كل زاوية بشتغل سلسلة واحدة بس مسافة عشان اروح اشتغل في الفراغ اللي بعده وبكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بعد ما اخدت اخر سلسلة ببتدي اروح لاول عمود اشتغلته وبقفل بغرزة منزلقة. شغلي كله في السطور اللي فاتت والسطر اللي جاي كمان بيكون على الفراغات بس، على اماكن السلاسل يا بنات، تمام، الفراغات بس ما بشتغلش على الاعمدة. يعني بنمشي بمنزلقة كمان منزلقة على العمود رقم 3 وكمان منزلقة، بس قبل ما نمشي بقى بالمنزلقة رقم 3 نوصل للزاوية هبتدي اضيف اللون الرقم 4 كده. رقم 1 2 3 4 عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة زي ما احنا شايفينها. هسيب بقى الخيط اللي هو الاخضر هنا وامشي بمنزلقة لغاية السلسلتين اللي هم داخل الزاوية. انا عندي هنا تكون كام زاوية؟ عندي 1 2 3 4 5 6 زوايا، لكن ما بين كل زاوية وزاوية في فراغ في المنتصف، بمعنى ان انا فوق الزاوية بشتغل زاوية زيها. هنشتغل داخل الزاوية في السطر ده عمودين سلسلتين عمودين او 3 سلاسل زي ما قلنا مع بعض، وبعد كده باخد سلسلة. هنا هيقابلني فراغ عادي بشتغل فيه عمودين بس، ارجع اخد سلسلة وارجع اروح للزاوية اشتغل زاوية فيها عمودين سلسلتين عمودين. تمام. 1 2 سلسلة وهبتدي اشتغل عمودين. 1 2 1 2 سلسلة وارجع اشتغل ايه عمودين. 1 2 كده. خلاص الخيط الابيض دوت اختفى، اي وقاية بتفيد منه ابتدي ايه ان انا اتخلص منها. هنا قلنا بعد الزاوية انا كده اشتغلت الزاوية، هاخد سلسلة واحدة بس مسافة، بسيب طبعا تحتها ال3 عمود دول، بروح للسلسلة بشتغل عمودين بس. 1 2 بعد كل فراغ وفراغ بناخد ايه يا رندا؟ سلسلة واحدة بس. طيب امتى باخد السلسلتين؟ داخل الزاوية بس اللي بيكون فيها مرتين شغل، يعني هنا دي مرة ودي مرة وما بينهم سلسلتين او 3 سلاسل زي ما قلت لكم لو حابين تخلوا الزاوية اكبر فراغها اكبر شوية. ده 1 2 1 2 سلسلة وكمان مرة 1 2 عمود سلسلة ما بين كل فراغ وفراغ، وهنا بروح اشتغل فوق السلسلة 2 عمود بس. 1 2 يعني داخل الفراغ العادي بشتغل مرة واحدة، داخل الزوايا بشتغل مرتين. تمام. 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، اما المرة واحدة بيكونوا 2 عمود بلفة بس. ما بين كل فراغ وفراغ بروح اشتغل وباخد سلسلة من فوق. بكمل بقى السطر كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اخر حاجة بناخدها سلسلة
وبروح بعد كده اقفل فوق اول عمود اشتغلته بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي هبتدي اشتغل على كل الفراغات، يعني هشتغل على الفراغات وهشتغل على الاعمدة نفسها كمان. نبتدي نغير للون التاني اللي هو اخر لون معانا، وهبتدي اشتغل على كل عمود يقابلني عمود بلفة زيه. طيب في نفس الفراغ سلسلتين كده، وبشتغل اول عمود فوق اول عمود بيقابلني، وتاني عمود كمان عمود. طيب هنا قابلنا السلسلتين الزاوية، بشتغل فوقيها زاوية زيها بالظبط، 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة، 1 2 1 2 سلسلة كمان مرة 2 عمود بلفة، 1 2 دبلز 2. نرجع فوق الأعمدة أعمدة زيها ده كده، 1 1 عمود. طيب يا رندا فوق السلسلة هنشتغل هشتغل عمود بلفة 1، كل فراغ بيقابلني بشتغل فوقيه عمود. طيب العمودين فوقيهم عمودين زيهم بالظبط، 1 2. السلسلة فوقيها عمود، هنا الزاوية فوق كل عمود عمود، 1 2. سلسلتين الزاوية نفسهم بيكون جواهم زاوية جديدة مكونة من عمودين سلسلتين عمودين، 1 2 2 دبلز 2 تشين سلسلتين 2 دبلز 2 كمان عمود، 1 2. العمودين اللي كانوا في الزاوية اللي تحت بشتغل عليهم عمودين، 1 2. وبكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، فوق السلسلة عمود عمودين عمود عمودين، هنا داخل السلسلتين بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، وبكرر او بكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني وفاضل معانا بس السطر الاخير رقم 6 كده، خلصنا كل الالوان. فببتدي تاني ارجع للون اللي احنا طبعا اللون الابيض تاني، هبتدي اشتغل اخر عمود عندي هنا واغير فيه بردك نفس اللون الجديد. هسحب الخيط وادخل، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اخر حلقتين هيكونوا عندي على الابرة بسيبهم، مش بسحبهم بقى بنفس اللون، لا هسحبهم باللون اللي انا هشتغل بيه، واروح اقفل فوق اول عمود اشتغلته بغرزة منزلقة. كده غيرنا اللون في اخر غرزة اشتغلناها. طيب انا كده خلاص عندي الشغل كله بقى شكل سداسي مصمت او شكل سداسي اعمدة، يعني عندي اعمدة وزوايا. فوق الزاوية بشتغل عمودين سلسلتين عمودين، فوق كل عمود بشتغل عمود بلفة زيه سلسلتين، وهم مجرد سلاسل ارتفاع مش محسوبة من العدد، وابتدي اشتغل في اول فراغ اول عمود بلفة موجود معايا. فوق كل عمود بيقابلني بشتغل عمود بلفة 1 عمود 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 لغاية ما اخلص كل الاعمدة اللي معايا تحت هنا اهي. فوق السلسلتين بيكون زاوية فيها عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ، 1 2 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 عمود، ونرجع تاني نشتغل فوق كل عمود عمود لغاية ما اوصل لسلسلتين الزاوية اللي بعديهم بشتغل فيهم 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة، وشغلي كله السطر ده زي ما احنا شايفين. طيب يا رندا احنا نقدر نزود عدد السطور اللي هي طبعا تكرار السطر الاخير اللي اشتغلتيه ده تاني؟ ممكن تزودي سطرين او 3 زي ما انت عاوزة، تكبري حجم الوحدة مفيش اي مشكلة، لان كده خلاص شكل الوحدة اتشكل ومش باقي معانا غير السطر الاخير اللي هو بيكون عبارة عن سطر اعمدة وزوايا فقط لا غير زي ما احنا شايفين. كده وصلنا للزاوية عمودين سلسلتين عمودين، 1 2 1 2 سلسلة كمان مرة 1 2، وبكرر بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. فوق كل عمود عمود زيه، وفوق الزوايا بس بشتغل عمودين سلسلتين عمودين. لكن بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فكرتنا النهاردة او فيديو النهاردة. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجبكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس علشان يوصلكم مني كل جديد، وكمان متنسوش تتابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.